اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات شوب ريفيو. في سلسله الحلقات دي هنقيم حساباتكم على الريد بابل. هنتكلم عن المميزات والعيوب في كل حساب هنشوفه، وهنشوف ايه اللي ممكن يتعدل بحيث الكل يطور من نفسه ومن حساباته. فاللي حابب اني اقيم حسابه واديله شويه نصايح يقدر يتبعها في مجال البرنت اون ديماند، يقدر يبعت لي لينك الحساب بتاعه على الانستجرام، وانا ان شاء الله اول ما اجمع عدد كافي ودورك يجي هعمل فيديو وابلغك بيه على طول. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات وكورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. زي ما اتفقنا بقى في سلسلة حلقات الشوب ريفيو، التقييمات اللي أنا هقولها النهاردة هي تقييمات من رأيي الشخصي وبحكم خبرتي في المجال، والغرض الأساسي والوحيد منها هو مساعدة الناس وبعيدة كل البعد عن إهانة شغل حد أو التقليل من حسابات حد. وأنا بعمل التقييم ده في فيديو بحيث الكل ياخد باله من الأخطاء فيتعلم منها، وياخد باله من الإيجابيات فيطبقها على حسابه ويطور من نفسه. قبل ما أبدأ الفيديو، لو أنت حابب تعرف أكتر عن مجال البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب وحابب تتعلم ازاي تعمل فلوس من المجال دوت، ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. وعشان ما اطولش عليك يلا نبدا. اول ستور معانا النهارده وهو ستور الاستاذ سمير. مبدئيا كده يا استاذ سمير عندي 3 حاجات لازم تاخد بالك منهم. اللوجو مش لازم يكون صوره شخصيه ليك، البانر مش لازم تحط فيه صور شخصيه ليك، وكمان البانر مش لازم تكتب اي تكست او اي كلام مكتوب زي سمير شوب ما هو مكتوب هنا سمير شوب، ومش لازم تكتب تايبوجرافي او برينتنج او فوتوغرافي في البانر. كل اللي انت ممكن تكتبه مثلا حاجه سلوجان بسيط كده او كيوت سلوجان. مثلا عندك نايكي السلوجان بتاعهم جاست دو ات، مثلا عندك شركات زي فودافون القوه بين ايديك، فاهم؟ بيبقى فيه سلوجان او اللي هي الشعار بتاع الشركه او البراند، هو ده اللي تكتبه ممكن في البانر بتاعك، هيبقى شكله كويس ولطيف ومش تكتب حاجه كبيره، يعني كلمتين 3 كده وخلاص. الستايل اللي انت حاطه هنا حاطط كميه مثلا فيكتورز على تصميم على هنا، يعني في البانر مزدحم، فطبعا ما ينفعش تعمل حاجه زي كده. عندك الصوره ديت اللي هي الستايل او الديزاين بتاعك، ممكن تحط مثلا 4 5 تصاميم هنا كده وتكتب سلوجان بسيط في الجنب، ويبقى انت كده خلصت البانر مع خلفيه ساده. مش لازم تحط خلفيه مثلا اللي هي حيطه او مثلا خلفيه واو، اي خلفيه ساده او بسيطه سيمبل كده هتأدي الغرض صدقني، وهيكون شكلها اخف على العين. نخش بقى على بقيه الستور بتاعك. مبدئيا كده عندك 110 ريزولت او 110 تصميم على الستور بتاعك، وكمان دخلت او اشتركت في ريد بابل في شهر 8 2020، يعني بقالك اكتر من سنه. طبعا ده رقم قليل جدا على سنه او اكتر من سنه من الشغل. لازم تزود شغلك شويه يا استاذ سمير وترفع اكتر من تصميم في اكتر من نيش علشان تقدر او تبتدي تزود مبيعاتك. مفيش عندك هنا ولا كولكشن، وده طبعا يعني حاجه كبيره جدا. لازم تحط شويه كولكشن وتقسم التصاميم بتاعتك في مجموعات لها علاقه ببعض. اما بقى بالنسبه لباقي التصاميم فانا لاحظت غلط كبير جدا جدا منتشر في معظم التصاميم عندك، وهو الخلفيه اللي ورا التصميم. طبعا الخلفيه اللي ورا التصميم ده غلط كبير جدا جدا. ما ينفعش يبقى عندك اي تصميم له خلفيه الا اذا كانت الخلفيه ده جزء من التصميم، يعني مثلا زي الصوره الفوتوغرافي، مثلا صورت مثلا صوره قطه فوتوغرافي، فالخلفيه جزء من التصميم، ساعتها اقول لك سيب الخلفيه. لكن تصميم زي دوت ده اللي هيطبع على تي شيرت هيبقى شكله وحش على تي شيرت، هيبقى مثلا عندك هو شكله مش حلو على التي شيرت. على الستيكرز هيبقى واخد مساحه كبيره قوي من الستيكر، وبالتالي محدش هيشتريها او محدش هيحب يشتري ستيكر بيبقى الديزاين فيه صغير والفراغ حواليه كبير. نيجي بقى لواحد من التصاميم بتاعتك وهي ساينس از لايك ماجيك بات ريل. طبعا العنوان مكتوب بشكل كويس، احنا اتكلمنا قبل كده في ازاي تكتب العنوان، وطبعا انت كده طبقته بشكل كويس. بالنسبه للتصميم بقى انا عندي كده كام ملاحظه على التصميم، بما ان يعني حضرتك عامل تصميم فكرته حلوه جدا، اللي هي مثلا الهات بتاعت الويزرد او الطاقيه بتاعت الساحر، وطالع منها صاروخ على ان ديت ماده علميه، وديت كمان ماده بتاعت السحر او حاجه زي كده، وطبعا ده فكره كويسه جدا. بس في عندي كام غلط. مبدئيا كتر الالوان، في الوان كتيره جدا جدا وصالد مش مندمجه مع بعضها في الخطوط. طبعا ده وقت غلط كبير، لازم الالوان تبقى ماشيه مع الاليمنت او العنصر اللي انت مستعمله. كمان الخطوط اللي انت مستعملها او نوع الخط مختلفين عن بعض، يعني انت هنا مستعمل 3 أو 4 انواع خطوط. اكبر حاجه واقصى انواع خطوط تستعملها هو نوعين من الخطوط اللي تقدر تستعملهم في نفس التصميم الواحد. اكتر من كده اللي بيقرا هيبتدي يشتت. وكمان لون او 2 في الخطوط هيبقى برضو اكتر من كده اللي قدامك هيبتدي يتشتت.
انت حاطط 1 2 3 4 انواع خطوط غير الالوان الموجوده في الاليمنت او العنصر. بالنسبه للعنصر، فالعنصر الموجود اللي هو الفيكتور ديزاين، الحته اللي هي الصاروخ يعني، ده شكله كويس. بس بالنسبه للطاقيه فكان ممكن تحط شويه وقت في ان انت تدور على اليمنت مشابه لنفس نوع التصميم دوت علشان يبقوا ماشيين مع بعض. بس انت لو جيت دققت هتلاقي نوع التصميم دوت اللي هو الصوره بتاعت الطاقيه هتلاقيها مختلفه عن اسلوب التلوين او التصميم بتاع الصاروخ، فبالتالي هتحس ان انت التصميم مش كله مش راكب على بعضه، كل حاجه فيه مختلفه، فهتلاقيك بتشتت. بالاضافه الى وجود فراغ كبير على اليمين وعلى الشمال هنا في التصميم، فبالتالي هتبقى بالنسبه للي شايف فيه فراغ كتير قوي في التصميم، فما ينفعش، لازم تضيق كده ما يبقاش فيه اي مجال لاي فراغات. ممكن تحط مثلا الاليمنت ده على الجنب هنا وترفع الكلام دوت هنا جنبيه، تصرف يعني بحيث ان انت تدمج الكلام مع الاليمنت بحيث يبقى كلهم بلوك واحد، هيبقى شكلها احسن بكتير. بالنسبه بقى عندك للاس اي او او الديسكربشن بتاعك، فطبعا ساينس از لايك ماجيك but gift a great gift for yourself or your مثلا beloved. طبعا ما ينفعش تقدر تقول مثلا ايه gift for yourself، ما ينفعش تقول مثلا احنا اتكلمنا طبعا عملنا حلقه كبيره عن الاس اي او وعن ازاي تكتب عنوان وديسكربشن، يا ريت ترجع تتفرج عليها يا استاذ سمير علشان تقدر تفهم اكتر عن اللي انا بقوله يعني. بس المفروض ان انت تقسم الديسكربشن بتاعك لجزئين، اول جزء تربط الناس بالتصميم بتاعك، وتاني جزء تقوم على طول تقول له مثلا ايه perfect gift in birthday and مثلا Thanksgiving او Christmas for your مثلا friends family neighbors، اي حاجه زي ما احنا اتكلمنا وكتبنا بالظبط في الحلقه ديت، يا ريت ترجع تتفرج عليها علشان تستفيد. اما بقى بالنسبه للتاجز بتاعتك، انا شايف التاجز بتاعتك كويسه جدا، بس انت محتاج انك تتعمق شويه في النيش. يعني مثلا بيولوجي مش بيولوجي، كان ممكن تكتب مثلا روكيت ساينس، روكيت ساينس كان عشان طبعا انت حاطط صاروخ فهيبقى روكيت ساينس، بس انت بشكل عام انت ماشي على الطريق الصح ساينس، بس حاول ان انت برضو ما تكتبش ساينس از لايك ماجي، يعني تقعد تكرر نفس الكلمه بس باسلوب مختلف او نفس النيش باسلوب مختلف علشان ما حدش يعتبره سبام. فاني وهيومر، يا ريت تبعد عن الكلمتين دول في التاجز لان هم في مجال واسع جدا جدا، فحاول انت تبعد عنهم. كيمستري طبعا انت دخلت اكتر من مجال، طبعا ممكن تكتب ساينس بس ممكن تكتب ماجيك وتبتدي تحطهم مع بعض، بس تحاول انت ما تبعدش قوي عن النيش بحيث ان انت ما توسعش الدايره اللي الناس هتبتدي تخش فيها وتبقى انت بتنافس في اكتر من مجال وبالتالي مش هتحقق مبيعات في ولا مجال منهم. حاول انت تضيق المجال، مثلا انت عملت روكيت يبقى بتتكلم عن الروكيت ساينس وتشوف التاجز اللي على الروكيت ساينس، او مثلا الحاجات اللي في مجال الروكيت ساينس كان هيبقى احسن بكتير من انك تكتب مثلا كيمستري مثلا جيك تيتشر، الحاجات دي كلها يعني ملهاش علاقه دايركت بالنيش بتاعك. الستور الثاني معانا النهارده وهو اوفر شيفت. لو جينا بصينا لاوفر شيفت اخونا من المغرب، عنده 86 ديزاين وواحد من اكتر الناس اللي ابدعوا في البانر واللوجو، صراحه حاجه ابداعيه جدا جدا، على قد ما هي بسيطه على قد ما هي رائعه. عندك التصميم فيها شويه مثلا الفكره بتاعت الروبوتس او انسان آلي مرسوم بطريقه سيمبل او مرسوم بطريقه حلوه جدا جدا، وكمان ماشيه مع الخطوط والالوان اللي هو مستعملها مع الخلفيه مع اللوجو، كل حاجه ماشيه في نفس السيستم وفي نفس المجال بحيث ان كلهم يبقوا ماشيين مع بعض. حاجه صراحه رائعه جدا جدا وابداعيه لابعد الحدود. طبعا لو انت كملت على نفس الستايل بتاع الروبوتس دوت في التصاميم بتاعتك، لو انت اللي راسمهم او تقدر تعمل الحاجات دي في بقيه التصاميم بتاعتك، صدقني ده هياخد الستور بتاعك نقله ثانيه جدا جدا جدا. نيجي نبص بقى على بقيه التصاميم. اول حاجه انت عامل اكتر من كولكشن وده طبعا شيء كويس جدا، بس 5 كولكشنز يعني يا ريت تزودهم شويه، تحط مثلا 10 او 15 كولكشن بحيث ان انت تقدر ترتب كل حاجه او تقدر تقسم كل حاجه او كل التصاميم بتاعتك على الكولكشنز دي او المجموعات دي. بما ان انت كمان عامل انيمال وبعد كده عامل كات ودوجز، فهي واحد لو انت خليتهم كلهم في انيمال كان هيبقى شكلها احسن. طيب تعال نشوف بقى ليه اول ملحوظه هنا، وهي استعمالك للمنتج اللي هو الكاب او الداد هات في كل الستور او في معظم الستور بتاعك. طبعا دوت شيء مش كويس جدا، لان انا من رايي الشخصي الداد هات او الكاب او البرودكت ده المنتج ده منطقه الطباعه عليه صغيره، فمن الصعب جدا ان حد يلاحظ ديتيلز او الحاجات الدقيقه جدا في التصميم بتاعك انه يلاحظها من بعيد بالمنظر ده، هو يضطر يفتح كل تصميم من التصاميم دي عشان يعرف يشوف التصميم او شكل التصميم ايه، فبالتالي انت بتضيع على نفسك فرصه ان حد ما ياخدش باله من التصميم بتاعك. علشان كده انا دايما بنصح بنوعين منتجين اساسيين يظهر عليهم المنتجات بتاعتك، وهو الكلاسيك تي شيرت
والستيكرز. وبعد كده لو في تصميم يليق على منتج اكتر من الاثنين دول تبقى تحطهم على المنتج ده، بس بشكل اساسي الكلاسيك تي شيرت والستيكرز هم اكتر اتنين اساسيين المفروض يبقوا على الستور بتاعك. بالاضافه الى ثالث نصيحه هنا، وهي حاول ان انت تبعد عن الانمي، لان الانمي ده كوبي رايت وعليه حقوق ملكيه، فممكن تعرض حسابك للخطر وانت مش ناقص. وانا مش شايف ان انت عامل حاجات كتيره يعني عن الانمي، تقريبا هم 3 او 4 تصاميم، فحاول ان انت تشيلهم وتتعامل في بقيه التصاميم اللي موجوده عندك، لان انا شايف عندك تصاميم رائعه كتير. لو جينا بصينا لواحد من التصاميم بتاعتك kind of busy being a teacher and a cat mom، طبعا دوت نيش كويس، تصميم رائع جدا، بس لو جينا بصينا للعنوان فانت كاتب كلمه كلاسيك. ما ينفعش تكتب كلاسيك مثلا اللي هي كلاسيك تي شيرت، ما ينفعش تكتب اي اسم من اسماء المنتجات سواء تي شيرت ستيكر ماسك، ما تكتبش في العنوان اي نوع من انواع المنتجات او هاي كواليتي او اي حاجه، بس تكتب النيش بس اللي يوصف التصميم بتاعك مش اكتر. وهو ريد بابل هيقوم كاتب كلاسيك تي شيرت بعد كل منتج، بعد كل عنوان لوحده، علشان يوفر ليك مساحه او يوفر للاي سي يو وقت ان هو يفهم المنتج ده ايه. حاول انت ما تكتبش اي حاجه في العنوان غير الوصف للتصميم بتاعك. يعني لو هنا مثلا تكتب kind of busy being a teacher and a cat mom، هو ده بس اللي تكتبه في العنوان وما تكتبش حاجه ثانيه. تاني حاجه، لو انت جينا بصينا على التصميم ده ما عليهوش ووتر مارك او علامه مائيه، واحنا شرحنا قبل كده ازاي تحط علامه مائيه على التصميم بتاعك. يا ريت تحط علامه مائيه علشان في كوبي كاتس كتير وناس بتسرق وناس بتنسخ التصميم على عندهم وبيبتدوا ان هم يبيعوه على اساس ان هو بتاعهم. فطبعا حاول انت تحمي نفسك وتصميمك ووقتك من السرقه. بالنسبه بقى للديسكربشن بتاعك كايند بيدي، انت نقلت حرفيا اللي مكتوب فوق في العنوان وحطيته تحت في الديسكربشن. طبعا دوت شيء غير صحيح بالمره، وكمان يبقى انت بتضيع على نفسك فرصه كبيره جدا جدا من جمهور هيجي لك فور فري او بشكل مجاني من على مواقع البحث زي جوجل وياهو وبينج، واللي اتكلمنا عليه في كل حلقات شوب ريفيو اللي فاتت، ازاي تكتب ديسكريبشن وازاي تكتب وصف كويس وايه فايده الوصف الكويس على كل تصميم من التصاميم دي. يا ريت ترجع تتفرج على الحلقه اللي احنا عملنا فيها اتكلمنا فيها على كيفيه كتابه العنوان وكيفيه كتابه الديسكريبشن، وكمان ترجع تتفرج على الحلقات اللي فاتت من الشوب ريفيو علشان تعرف مدى اهميه الديسكريبشن معانا. بالنسبه بقى للتاجز، فانا شايف انت كاتب تاجز يعني كبيره جدا وما فيهاش حاجات دقيقه عن الموضوع. يعني مثلا كات مام، كات لافر، تمام، تيتشر اوف بيوتي ما ينفعش تكتب برضو كده. kind of busy being انت كده دخلت في نيش كبير جدا، وكمان بالاضافه للسبام تاجز. طبعا يا اخي الكريم انصحك انك ما تعملش الموضوع ده في التاج سبام، علشان ده ممكن يسبب لك مشكله كبيره جدا جدا مع ريد بابل وكمان مع المصممين. لان انت لما تعمل حاجه زي كده انت هتطلع في الريزلت الاولانيه، بس هتلاقي في ناس يعني بتبذل مجهود ووقت وبتحط يعني وقت في التصميم وفي التاجز، وتلاقيك انت بتطلع فوقيهم على الفاضي، فبالتالي ممكن يعملوا لك ريبورت او يعني يعملوا ريبورت على التصميم بتاعك، ممكن يسبب لك مشاكل معاهم ومع ريد بابل، فانت مش ناقص يعني. بلاش التاج سبام، وصدقني انت انا ما بطبقش التاج سبام والدنيا معايا ماشيه الحمد لله. فانصحك يعني نصيحه لوجه الله، حاول ان انت تبعد عن التاج سبام وتكتب حاجات لها علاقه بالنيش احسن لك بكتير. الستور الثالث معانا النهارده وهو اتشمان شيرتس، اخونا من المغرب، عنده 2185 تصميم. طبعا يعني انا مش قادر اتخيل كميه الوقت والمجهود اللي الراجل ده حطهم علشان يوصل للعدد ده من التصاميم. راجل صراحه عامل تصاميم احترافيه بشتى الالوان وبشتى النيشات اللي موجوده. لو انت جيت بصيت على الستور بتاعه من الستورز الرائعه، الراجل صراحه حط مجهود جدا جبار. حاطط مثلا الفيتشر كولكشن هنا اللي هي الهالوين، علشان الهالوين احنا داخلين على الهالوين، فعمل الفيتشر كولكشن اللي هي اول كولكشن تظهر لكل الناس واللي بيعرض فيها بعض التصاميم الموجوده في الكولكشن. بعد كده الراجل عامل 30 كولكشن، يعني حاطط جميع السلوتس بتاعت الكولكشن، يعني انت ما تقدرش تعمل اكتر من 30 اصلا على ريد بابل، وكل كولكشن عليها 100 تصميم، يعني في حدود ال 3000 تصميم في الكولكشنز ديت. الراجل عامل ما شاء الله كولكشنز كبيره جدا جدا وجميع انواع التصاميم. وبما ان انت عندك ما شاء الله تصاميم كتيره جدا جدا، فمش هيبقى عندي اي فرصه اني اقعد ادور فيهم كلهم، فانا نقيت كده كام تصميم. مبدئيا اول تصميم معانا وهو ميتاليك كات
طبعا دي فكره رائعه جدا، فرقه ميتاليكا وروك اند رول، والتصميم كويس جدا ومفيش فيه اي مشكله. بس انا عندي مشكله واحده مع حاجه، وهي فرقه ميتاليكا نفسها. فرقه الروك اند رول ممكن تمسك عليك حقوق ملكيه وتسبب في اغلاق حسابك، فيا ريت ان انت تتجنب انك تحط كلمه ميتاليكا وتقوم حاطط حرف التي بس، وبالذات ان انت بتستعمل تقريبا نفس اللوجو او الفونت اللي هم مستعملينه تقريبا. فحاول ان انت تبعد عن الموضوع دوت، لان لما تيجي تخش مع شركات كبيره او براندز كبيره بيبقى عندهم محامين وعندهم شركات انتاج، فهم اللي بيهتموا بالقضايا وبيهتموا بالاغلاق او الريبورتس والحاجات دي، فانت مش ناقص يا اخي الكريم. بس لو جينا نطبق بقى بشكل عام، اعتبرنا ان دوت ليجل وهو هيبقى يشتغل عليه، حاول انت اول حاجه ترفع التصميم ده فوق شويه، يبقى على الصدر مش على البطن، يبقى التصميم بدايه من على الصدر مش على البطن علشان يكون شكله احسن. بالنسبه بقى للعنوان عندك، فكان ممكن تعدل العنوان هنا وتكتب من 3 ل 8 كلمات، مثلا ميتاليكات تقوم حاطط شرطه او داش وتكتب روك اند رول كات، يبقى انت كده اتكلمت عن نوع التصميم بتاعك في العنوان، وفي نفس الوقت ودخلت فيه او وفيت شروط الاس اي او علشان الاس اي او السيرش انجن اوبتمايزيشن يعرف التصميم على ايه. لو جينا بقى تبص على الديسكريبشن، وده اكبر غلط عندك، لان انا لاحظت ان انت كاتب نفس الديسكريبشن كل التصاميم، وطبعا ده غلط كبير يا اخي الكريم. الديسكريبشن دوت بيصف التصميم اللي انت بتصممه ده، مش بيصف الشركه بتاعتك او البراند بتاعك. فما ينفعش تقول you can easily choose us, we are a young and energetic company and we have professionals. ما ينفعش تقول الكلام دوت، المفروض بتوصف التصميم بتاعك علشان السيرش انجن اوبتمايزيشن او الاس اي او يعرف التصميم بتاعك ده على ايه، ويبتدي يجيب لك ناس من على جوجل وياهو بينج او مواقع البحث اللي اي حد بيخش يكتب مثلا روك اند رول كات شيرت او روك اند رول شيرت، يبتدي يجيبهم من على جوجل على الموقع بتاعك او على التصميم دوت فيشتروا، فتزيد فرصك في البيع. فما ينفعش طبعا انك تكتب الكلام المكتوب دوت. ولو انت مطبق الكلام دوت على ال 2185 ديزاين، لو انت حرفيا كتبت ديسكريبشن كويس على 2185 تصميم، انا اضمن لك ان المبيعات بتاعتك في خلال شهرين 3 هيزيدوا في حدود ال 40%، فعلى الاقل بالميت، لان انت عندك 2000، عندك مكتبه واسعه من التصاميم. عدل بس الديسكريبشن بتاعك واكتب ديسكريبشن كويس، زي ما انا عملت الحلقه اللي اتكلمنا فيها عن ازاي تكتب عنوان وازاي تكتب ديسكريبشن، وصدقني ان شاء الله هتحس بفرق كبير جدا. بالنسبه للتاجز بتاعتك، فانا شايف تاجز رائعه جدا، ميتاليكات، ميتال فاني، كواي، ميوزك، كونسرت، روك باند، روك اند رول. انت مش كاتب روك اند رول، وطبعا ده غلط كبير، ده كان روك اند رول. ممكن تكتب بانك ميوزك، روك اند رول ميوزك، حاجات كتيره بقى في الموضوع دوت. ستينج ملهاش دعوه قوي، كونسرتس يعني معناها حفله، فمن فيستيفال، السمر، الحاجات دي ما بيبقاش لها علاقه دايركت بالنيش اللي انت عامله بالذات. ده بيتكلم عن الروك اند رول ميوزك، مثلا روك ميوزك، روك باند، الحاجات دي كلها هيبقى شكلها احسن بكتير من الحاجات دي. وكمان ميم وبانز، الحاجات دي مالهاش علاقه بالنيش. عدل التاجز بتاعتك في كل التصاميم، وان شاء الله هتبتدي هتحس بفرق كبير في المبيعات بتاعتك. بالنسبه بقى للتصميم الثاني وهو اكسلارو، اللي كان فتره كان ترند، وكان فتره كبيره اتكلمنا عليها عن الايفر جرين نيش في حلقاتها التوب 10 ترندنج نيشنز. لما جيت بصيت مبدئيا التصميم رائع جدا، فكرته روعه جدا، لو انت اللي عامل التصميم فشابو، يعني تصميم رائع جدا. بس انا عندي مشكله هنا في العنوان بتاعك. لو جينا بصينا نقرا العنوان، كواي اكسلارو جابانيز انمي كوميك باستيل جوث سبيس مون، كلمات كلها ملهاش دعوه ببعض، ملهاش علاقه، مفيش جمله. لو انا هكتب مثلا عنوان للتصميم بتاعك دوت، هقول كواي اكسلارو drinking strawberry milk، كواي اكسلارو drinking strawberry milk، ان هو قاعد بيشرب حليب فراوله. حلو، يبقى احنا كده خلصنا اول جزء، وهو كاتب باستيل جابانيز انمي ستايل، شرطه يعني بعد كواي اكسلارو drinking strawberry milk شرطه ومؤيل باستيل جابانيز انمي ستايل. بس يبقى انا كده خلصت العنوان، ومعرفش سبيس مون دي محطوطه ليه، بس دي كده يبقى انت خلصت العنوان بتاعك بدقه وحاجه احترافيه جدا. لو جينا بصينا طبعا على الديسكريبشن نفس الغلط، ولو جينا بصينا تحت بقى هنا على التاجز بتاعتك، فبتهيالي كمان يا اخي الكريم انت محتاج انك تغير شويه في التاجز. ايديال معرفش دي هنا ليه، جاث معرفش، الجاث ده اللي هو المظلم، حاجات بقى اللي هي ستايل مظلم، الناس اللي بتحط بقى اسود حوالين عينيها وبيعملوا اظافر سوداء، ودول اللي اسمهم الجاث او الايمو، طبعا مالهاش علاقه خالص بالتصميم بتاعك. تكتب جابانيز باستيل كولرز، مثلا كواي اكسلارو ليفل جابانيز ستايل،
walking fish معرفش ده ايه، ممكن pink axolotl، بس حاول انك تعدل شويه على التاجز بتاعتك، لان من الواضح ان انت عندك 3 مشاكل: العنوان والديسكريبشن والتاجز. انت التصاميم عندك تقريبا مفيش عندك فيها مشاكل خالص، والافكار ما شاء الله ربنا يزيدك، بس حاول انت تشتغل على نفسك في العنوان والديسكريبشن والتاجز، وهتلاحظ صدقني فرق كبير جدا جدا في المبيعات بتاعتك بشكل انت مش هتتصوره. وبكده خلصت حلقه النهارده. حابب اشكر كل المشتركين معانا في حلقه النهارده، استمروا وشد حيلكم وان شاء الله ربنا هيوفقكم. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات شوب ريفيوز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده، في الحلقات اللي فاتت، او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.